بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. إلهي عظم وبرها الخفاء وانكشف الغطاء وانكدأ رجاء وضاقت الأرض ومنعت السماء وأنت المستعان وإليك المشتكى. وعليك المؤول في شدة ورخاء. اللهم صل على محمد وآل محمد أولي الأمر الذين فرضت علينا طاعتهم وأورثتنا بذلك منزلتهم ففرج عنا بحقهم فرجا عاجلا قريبا كلمه البصر أو هو أكرم. يا محمد يا علي يا علي يا محمد اكفياني فإنكما كافيان وانصراني فإنكما ناصران. يا مولانا يا صاحب الزمان الغوث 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 أدركني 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 الأجل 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 برحمتك يا أرحم الراحمين بحق محمد وآله طيبين الطاهرين.